السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هيكون فيديو مختلف حبتين عن اي فيديو فات، وده لان المدينه اللي رايحينها ان شاء الله هي مدينه كانت حلم بالنسبه لي من اول ما فكرت اجي تركيا، وتقريبا برضو المدينه دي حلم لاي حد نفسه يجي تركيا. فالحمد لله قدرت اروحها وحاولت اغطي المكان على قد ما اقدر، وحتى رحت اماكن مش معروفه كتير ولكن هي اماكن روعه فعلا. في الحقيقه هما مدينتين جنب بعض، واللي بيروح واحده فيهم اكيد بيروح على الثانيه. فيلا بينا نروح على طرابزون وريزا بعد الانترو. مبدئيا مدينة طرابزون تبعد عن اسطنبول حوالي 1100 ل 1200 كيلو، فلو هتاخدوها طيران هتكون حوالي ساعة ونص، ولكن لو هتعملوا زينا وتاخدوها بعربية أو مواصلات هتكون من 16 ساعة تقريبا ل 20 ساعة أو أكتر على حسب قد إيه هتقفوا في الطريق. احنا كنا في اسطنبول واحنا حاليا في طرابزون، أخدنا المشوار ده كله بعربية، وإن شاء الله هنتحرك من طرابزون على بكرة نروح على ريزا. لكن طول الطريق هتلاقوا مناظر جميلة جدا، ممكن تريحوا وتنزلوا تتصوروا شوية، وده يخلي الرحلة بتاعتكم ممتعة أكتر. لا عربيات كتير عربيات كتير. ما تبغى نتكلم انت معلم واحنا نتعلم. صباح الخير واهلا وسهلا بيكم. ده يعتبر أول صباح لينا في طرابزون. قعدنا في شقة وهنتحرك كمان شوية إن شاء الله. الشقة زي ما انتم شايفين قريبة من البحر هناك، وهنشوف هنتحرك على فين. يلا خليك معانا. وطبعا مفيش فطار يكمل من غير الشاي التركي، واللي هو أساسه موجود في طرابزون ومدينة ريزا. أكتر أكلة مشهورة في طرابزون هي المهلمة أو الكويماك، ودي أي شخص بيحب الجبنة أكيد هيعشقها. Yok ya. Buraya. Ama çok ya. يا vuramıyorsun sen. خلصنا خلاص كلام عن الفطار واتكلمنا عن تعب المشوار. خلونا نبدأ بأول مكان في رحلتنا. أول منطقة رحناها اسمها بحيرة لمني. ميزة المكان إن في مقاعد حوالين البحيرة، والجو بيبقى فيها جميل جدا لأنها على ارتفاع عالي. في مطعم وفي كافيه. ومع العلم هنا في مسجد صغير. أجمل حاجة هنا في تركيا عموما إن كل حتة تروحها هتلاقي فيها مصلى صغير أو مسجد عشان تصلي، وفي نفس الوقت مشهورة بشجرة العشاق. عاشقين اللي يحب يعني هيك يربط ربطه مشان خلاص يعني يصير عشق ابدي. خذوها قاعده يعني هون، بس اي حدا اي عاشق اي جديد يجي يربط هون مثل الخيط خلاص تروح ابديا ان شاء الله. انت بتحط ايه دلوقتي؟ انا بحط هنا للذكرى، بقول لك ده شجرة العشاق. ايوه انت بتعمل ايه بقى؟ انا عاشق برضه. فهنحطها هنا عشان لما اتجوز واجي نلاقيها. بص هنحطها هنا. بص كده اللحظات دي عشان اصورها. دي تجيلها بعد 10 سنين بتاعتي لما اجي 10 سنين بعد شهر اجي الاقيها هنا. تعالى اجي هنا. الاقيها هنا خلاص علمتها. انا شايف في طرابزون بتعمل بطريقه مختلفه، بيسخنوا الميه على حطب وبعدين بيحطوا فيه الشاي يتسخن على الدخان. اتجاهنا الى مرتفعات زيغانا. مرتفعات زيغانا كمان الميزه الحلوه فيها درجه الحراره منخفضه دائما وصايره فوق الغيوم. ان شاء الله يصادفنا الحظ ونوصلكم الصور وبعدين نتوجه الى همسكوي اذا الله يسر. بنجي ناخد ميه من الجبل. قرب ابوك بس ليه؟ بناخد ميه من الجبل. ميه دي نضيفه يا دي جدعان. ميه صحيه يا جدعان. بنضحك على نفسنا عشان ميه عطشانين. صحيه. ساعه ازاي ساعه قوي. حلوه. ساعه والله. بص ساعه. ايه ده ساعه؟ تصدق فعلا؟ جدا. ركننا هنا بناخد كام شوت على مرتفع عالي، وفتحنا خيمه هنا عشان ناخد شويه صور، بس هنتحرك مش هنقعد هنا. اهلا بيكم في تاني يوم، وحاليا احنا في قريه أوزنجول. في يا جماعه في اجمل اطلاله يعني اخذت ترند باخر السنوات. بحيره أوزنجول. نحن ما راح نتكلم، خلي المنظر يتكلم. خلوا ده يتكلم. خلوا ده يتكلم. بصوا بيعمل ايه ده هنا، وبصوا على المنظر وراه. ابداع.
بفكر اربيه، اخطفه واربيه في البيت واكبره كده واخليه مكلبز، وبعدين اعمل له شوربه ارانب. القريه دي اللي كل ما الناس بتتكلم عن تركيا دايما بتشوف الصور بتاعتها والفيديوهات بتاعتها، جو الشاي والمرجيحه والكلام ده. فخلينا اوريكم المكان عامل ازاي. اعتذر عن المقاطعة، اتمنى الفيديو يكون عجبكم لحد دلوقتي. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب لو حابين تشوفوا الفيديوهات الجاية، واسيبكم تكملوا الفيديو. حاليا اهو نزلت لهم بنعمل فطار، الفطار جاهز اهو، الشاي بيسخن، ضرب اهو بيعمل لنا فطار. فاهم، خلي ده اسمه ايه؟ فلفل. خلصنا الفطار وايه، ولسه الشاي اهو بيتعمل. تسلم ايديك. ايه رايكم في الفطار؟ تسلم ايديك يا ريس. O sen yapmadın. Yapmış gibi davranıyorsun. Baban yaptı. Babam yaptı. Ben yapıyorum şimdi. Babam yaptı. بيقولوا ان بابا عمل كل حاجة واحنا ما عملناش حاجة. بعد ما كنا ماشيين خلاص واحنا تحت شفنا منظر السحاب والغيوم جت. فبصوا بقت عاملة ازاي، جت غطت على المكان، فقلنا لازم نطلع نصور تاني. يا شباب احنا بنشوي زي ما انتم شايفين، وبعدين حاطين كراسي وشغلوا، بدأ يشغلوا الإضاءات، فجهزت الكاميرا، وادي الغيوم فوق اهي. فبنعمل عظمة هنا الساعة 9 الا ربع، خلاص الدنيا ليلت، بنشوي لسه، وده المنظر من فوق. انتم مش شايفين طبعا، احنا شايفين شوية، درجة الحرارة تقريبا 17، جو خيالي هنا. بس وبكده نهينا يومنا في قرية أوزنجل، فعلا من أجمل الأماكن اللي زرتها في حياتي. صباح الخير وأهلا بيكم في اليوم الجديد. حاليا حسبنا البيت وطلعنا برضو على مرتفع من المرتفعات الموجودة في طرابزون. وقررنا هنفطر هنا ان شاء الله. فزي ما انتم شايفين الارض كلها ورد وخضره والدنيا مغيمه، وطبعا على مرتفع عالي تقدروا تشوفوا الفيو هنا رائع الصراحه. في ناس بتلعب كوره، وبنجهز فطار هناك في المحل ده، كافيه، بس مفيش غيرنا في المنطقه، ودي احلى حاجه. المكان هادي خالص، احنا اللي مسيطرين على المكان. هصور طبعا هنا بالكاميرا، فالصور بنزلها على الانستا وعلى صفحتي على الفيس، فلو حابين تشوفوا الصور هنزل لكم اللينك بتاع الانستا وبتاع الفيس على في الديسكربشن تحت الفيديو. حابين تشوفوا الصور. حاليا انا طالع انا وايفا طالعين على المقهى ده. Sen Türk. Evet. Evet Türkiye. Sen Arapça konuşuyorsun. Az ha? Şuay. Şöyle yavaş yavaş demek. Yavaş yavaş tamam. Halas tamam demek. خلاص تمام. هو دلوقتي بيقول لكم كلمات بالعربي بيقولها ترجمتها بالتركي. تمام. Ma fi müşkile. Sıkıntı yok. سكنت يوك يعني ما في مشكلة. تمام. Fi var. في var. Evet. Ayva evet. تمام. La hayır. لا hayır. اها. غاوي تفرهدنا انت صح؟ انت تبطل فرده. تبطل فرده. ده الوجه الاخر ليفي. بطل فرده. بطل فرهدة، انت اللي بتفرهدنا، انت اللي بتطلعنا فوق. بطل فرده. انت تبطل فرده. انت تبطل فرده. انت تبطل فرده. بطل فرده. خلاص حصل خير حصل خير. خلاص ما في مشكلة. رحنا نفطر، وبعد الفطار قررنا ان احنا نتحرك تاني، لان لسه ما وصلناش للمنظر اللي احنا عايزين نشوفه.
صحيح احنا لحد دلوقتي شفنا مناظر تجنن، مناظر فعلا خيال، ولكن كل ده احنا وسط الغيوم. كنا بنقعد ونتفرج على الغيوم وهي بتتحرك جنبينا وقدامنا، وطبعا ساعات كانت الغيوم بتغطينا وتخبينا خالص لدرجة ان احنا مبنبقاش شايفين قدامنا. ولكن ما وصلناش لمرحلة ان احنا نكون فوق الغيوم. صباح الخير واهلا بكم في يوم جديد. سكننا هنا في شقة قريبة من البحيرة. بدري على اساس ان انا اطير الدرون قبل ما الناس تصحى ويبقى الجو هادي. وطبعا اي حته تشوفوا فيها الخطوط اللي فوق دي، المنظر ده اللي بيبقى في الزرعه، فدي مزارع الشاي. هو يا جماعه بيقصقصوا الشاي ودي الشكاير اللي بيملوها، فالشاي هنا حاجه اساسيه. روقنا على الصبح كوبايه قهوه، وده الفيو هنا. احنا دلوقتي في حته في منطقه اسمها بوش دري. ودي هنا اللي فيها الزيب لاين، اللي هو تركب على حبل وتفضل تنزل بيه. فيها برضو اللي هو الرافتنج، اللي هو تركب مركب والموج يقعد يخبط فيك والجو ده. صحيح يا جماعه، انا صورت لكم الجسر دوت. الجسر ده المفروض انه جسر تاريخي عثماني. بعد كده اتحركنا ووصلنا لشلال بالوفيت، وده أحد أجمل الشلالات اللي شفتها خلال الرحلة دي. حاليا رايحين لقلعة زلكالي، ودي في مدينة ريزا، موجودة وسط وادي فورتينا، وبتتكون من 8 أبراج، وموجودة على ارتفاع 750 متر عن سطح البحر. حاليا وصلنا لأعلى مرتفع. أعلى مرتفع وصلنا له من ساعة ما جينا الرحلة ديت. بقالنا ساعتين طالعين تقريبا. ساعة الغروب. أخيرا وصلنا هنا. أخيرا طلعنا فوق السحاب. كان حلم وبناته. أحلى إطلالة في الدنيا. أحلى إطلالة. وأخيرا بقينا احنا فوق السحاب.
المرتفع اسمه مرتفعات جيتو، ودي من أعلى المرتفعات هنا في طرابزون، والسحاب بيبقى تحتيك. الساعة حاليا 5:30، الشباب لسه محدش فيهم صحي، هم لسه جوا الخيم، واحنا لسه في المنطقة اللي هي فوق السحاب. كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك وسبسكرايب لو حابين تشوفوا الفيديوهات الجاية، وإن شاء الله نشوفكم في رحلة تانية.